صباح الخير البنات، صباح النور. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد من الروتينات اللي تحبوهم. الروتين تاع اليوم مختلف على الروتينات اللي مولفين تشوفوهم في القناة. اليوم حبيت نشارك معكم هكذا مقتطفات من نهار العيد. شاركت معكم يومين، شاركت معكم نهار تاع عرفه ونهار تاع العيد. قبل ما نبدا الفيديو تاعي، اللي جديدة في القناة نقولها مرحبا بك، نورتي القناة. ومشتركات القدم الوفيات نقول لكم دار داركم ديما منورين. واللي مازال ما اشتركش نقولها الى عجبك المحتوى وعجبك الفيديو تاعي ديري لي abonner وفعلي زر الجرس باش يوصلك كامل جديد تاعي. وما تنساوش تاني تتابعوني في الانستغرام، تلقاوه toujours في صندوق الوصف، اسمه همسات ورده. كما راكم تشوفوا هنايا النهار تاع عرفه كنا صايمين. déjà كنت نضت الصباح بكري، نضت على 6. نضت على 6، درت كامل الشغل، نطويت كامل الدار، رجعتها تشقشق بالنقا. سقمت شومبرتي، سقمت الصالون. الصالون déjà كنت درت تنظيف عميق للصالون déjà من قبل، donc كان نقي. غير جوزت غير هكذا على الغبرة خفيف ظريف، غير هكذا جوزت النشاف وكامل. وهنايا كان déjà شمخت العجينة تاع الخفاف في الليل. حنا في عوايدنا نديرو الخفاف نهار عرفه الصباح بكري، نوضو نعجنو ونطيبوه. هنا كنت عجنت، مش عجنتو، كنت شمختو في الليل. شمختو كامل، حطيته في الفريجيدار داخل sachet باش غدوه من داك يسهل عليا باش نعجنو، ما ندلكوش بزاف، نلقاه déjà مدلوك. على بالي حتسقسوني على الطريقة، ماشي الطريقة، على les ingrédients. ما فيه والو، فيه غير السميد رطب يكون نوعية مليحة، السميد يكون مليح، والملح وشوية تاع السكر، ونلمو بالماء. هذا ما كان، ما درت له والو. ومن بعد ما نعجنو très bien، ندلكو très bien، راكم على بالكم الخفاف يحب دليك. بعد ما دلكتو كامل، بديت نديرلو في الخميره، خميره تاع الخبز، درت لها شوية تاع السكر ودرت لها ماء دافي وخليتها تتفاعل. ومن بعد جيت باش ندخلها شوية بشوية في العجينة تاعي. و voilà نوجد كامل هاد العجينة، نخليها تخمر. كيما راكم تشوفون عجنتها très bien، ماشي غير هذاك الكاس هذاك تاع الخميره اللي درت الماء، déjà كنت نزيد في الماء ونعاود نعجن حتى نشوف la texture تاع العجينة ولات زعما هذيك هي. déjà la recette تاع الخفاف كنت نشاركها معكم من قبل في الفيديوهات تاوعي، donc ماشي كل خطره لازم نعاود la recette. نبقى نزيد هكذا في الماء حتى نوصل للقوام اللي حبيت. ما لازمش نجريها بزاف sinon حتعييني في الطياب. وهنايا بعد ما وصلت la texture اللي حبيتها وسقمتها كامل، نديرها في الباسينه باش نخليها تخمر. في الوقت اللي نوجد بناتي نلبسهم وندوش لهم وكامل باش يروحوا للسوق يشرو les jouets. قولوا لي اذا نتوما تاني ديروا هكذا. حنا في عوايدنا يوم عرفه الصبيحه صباح بكري حنا نوضو نديرو الخفاف ونوجدوا ولادنا باش يدوهم للسوق باش يشرو les jouets. هنا وجدت لبستهم وشحال لبسهم، déjà شاركتهم معاكم في الفيديو اللي فات. حنلبسهم هادو وصبابطهم وحنوجدهم كامل باش يروحوا. وفي الوقت اللي كنت نوجد فيهم déjà الخفاف تاعي كان طلع لي وطيبته بعد ما راحوا. كنت وحدي donc طيبته، profit طيبته باش ما يبرزطونيش. ما شاركتش معكم بزاف حوايج، غير هكذا مقتطفات باش ما نغيبش عليكم. هذا ما كان. وهذا نهار تاني، نهار العيد، الصباح بكري تاني نضنا الصباح بكري، سقمت الدار غير هكذا خفيف خفيف، كانت déjà نقية. ومن بعد وجدت حوايجي. هنا جيت باش نحدد la robe اللي حنلبسها. لبست غير هذه هكذا خفيفة، ماشي حاجة classe، mais غير حاجة خفيفة هكذا للعيد في الدار. وهذا ما كان. جيت باش نروباسيها كامل، نوجد روحي، نوجد بناتي، ونروحو باش نوجدو الفطور تاع العيد. ما شاركتش معكم بزاف تاع يوم عرفه، كنا صايمين، درنا الفطور، درنا المغرب وكامل. كيما على بالكم toujours العواشر هكذا نجوزهم مع ناس داري، donc ما نحبش نصور بزاف، ما نكونش à l'aise وكامل، donc ما نحبش نصور بزاف، غير هكذا مقتطفات صغار. هنا كنت وجدت روحي directement، رحنا درنا الفطور، ماشي ايه درنا الفطور، الغدا تاع العيد، درنا طعام بالمرقه واللحم. والعشيه كامل جاو دارنا، جاتي ماما، جا بابا، جاو خواتاتي خوتي، جاو باش يعيدوا عليا. voilà هنا كنا نقصرو، وجدت القهوة، وجدت لاتاي، الحلوة، الخفاف، voilà حاجة خفافه هكذا. ومن بعد كي راحو رحنا انا ومرت لوسي باش نوجدو العشاء، كنا حنديرو غير حاجة خفيفة، درنا la salade، انا درت la salade مع les frites وتعاوننا كل وحده واش دارت. وهنا انا كنت ندير في la salade وهي في الاخر تشوفوها واش دارت. هاي ليك مرت لوسي كانت تقطع في اللحم باش نديرو الشوا اليوم. صباح كنا كلينا الطعام بالمرقه باللحم كما قلت لكم، وفي الليل درنا الشوا مع شوية سلطة و les frites، وهذا ما كان. درنا شوية درسه تاني، هذا ما كان. تعاودنا على الماكلة، كل وحده واش دارت. احكوا لي نتوما في les commentaires واش درتو كامل في هذا العيد، واش طيبتو، واش لبستو، كيفاش داز عندكم العيد، وين جوزتو، في داركم ولا في دار عجوزتكم ولا ما على بالي. احكوا لي في les commentaires، قولوا لي كيفاش جوزتو، وقولوا لي تاني وشنو عاداتكم نتوما، كيفاش ديروا نهار يوم عرفه، واش ديروا نهار العيد، واش ديروا نهار تاني تاع العيد. اكتبوا لي في les commentaires تحت باش هكذا نتعارفوا مع بعضنا ونتعرفوا على العادات والتقاليد تاع 58 ولاية. هذا ما كان. دوك حنوجدو كامل هادو ومن بعد نهبطوا لتحت باش نشووهم. وهذا ما كان. ما شاركتش بزاف معاكم، غير هكذا مقتطفات باش ما نغيبش عليكم. وحبيت نقول لكم صحة عيدكم، ان شاء الله كل عام يلقانا بصحة ولهنا ان شاء الله، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. تهلاو لي في رواحتكم، والفيديو الجاي ان شاء الله قولوا لي في les commentaires واش حبيتوا تشوفوا. بسلامه.